كنت نحكي مع وحده ما من بريطانيا، ما بريطانيا، في سويسرا، بريطانيا جايه في سويسرا، بريطانيا جايه في سويسرا. لا لا، وين سويسرا؟ بلاصه اخرى، بريطانيا. بريطانيا جايه في سويسرا. سويسرا وحدها وبريطانيا وحدها. يا حاو، المهم كنت نحكي مع واحدة، انا نصارحك، وهي عربيه، هي عربيه بصح عندها الجنسيه في بريطانيا تاع سويسرا. فهمني، نحكي معاها، demandيت ال numéro تاعها normal. والله كيما نقول لك، انا نحكي لك دروك ماني نزعق، والله ما نزعق عليك. Demandيت ال numéro تاعها normal، حكيت معاها normal، ومن بعد قعدت نهار، قلت بعثت لها سلام، قالت لي سلام، قلت لها كيفك؟ بخير والحمد لله، قالت لي بخير والحمد لله. دخلت لها غير تقول لي بخير وانا بخير، ومن بعد بعثت لي، قالت لي تدلل، فاهمني؟ قالت لي تدلل. انا كي شغل وليت ما نعيط لهاش كي قالت لي هكاك. كيف تدلل؟